شو جيتي؟ اجيت ليش؟ من شان زور امك. ايه؟ خايفة عليها؟ انت امتى رح تمل؟ من شو؟ من محاولات تخويفي، لأنه شكلك ما فهمتني. يمكن كون أنا ما بدي أفهم. ولا رح تفهم. ليكي مرجانة، انتي بتعرفي شو لازم تساوي. روحي مع أبي وأهلك وخلصوا إجراءات كتب الكتاب. يعني انتي عاطية هويتك الشخصية لأبي، فحلوها بيناتكم. وبعدها خبروني وين المكان وأي ساعة وأنا بجي. عجبتك الفكرة؟ حلوة، حلوة كتير. تسمح لي؟ انتي سبق وحملتي مسدس؟ أنا بنت البحر الأسود، هالقصص بدمنا. عم تحكي جد؟ لكن أرجيني موهبتك يا بنت البحر الأسود. أبي بيفهم بهالقصص، بالسلاح يعني. أختي ما كتير بتحب تمسك السلاح. ورجيني موهبتك أنت. شو إذا صبتك؟ لو خفت ما بوقف. افترضي إنك متي. بيكون قدري. يمكن ما تصيب القنينة وتصيبني إلي. شو بصير بعدين؟ شو بصير؟ بلحظة بتصير بباتوم وبتضل هنيك فترة وبعدين بترجع. انت بتنفد منها وأنا بضل بقبري. سبق وقلت لك إنه هون الكل بيسمعوا وبيعرفوا وبيحكوا، بس ما حدا بيواجه حدا أبدا. يلا. دوري هلأ. يلا امسك. لك خود. شوفي. فيكي توصيني وتخلصي مني.
أنا رح أمشي بقى، تأخر الوقت، هلا أهلي بيقلقوا. يلا عن إذنك. ملك بعدها صغيرة، وهلأ هي بفترة المراهقة، وانت بتعرفي هذا الحكي. بعدين يعني امك وضعها الصحي عم يخليها تضل مزعوجة ومتضايقة، وما بتعرف شو بدها تعمل. بدها حدا تعيط عليه، بس هالحدا بده يتحمل دلعها كمان. وبرأيك مين في غيرك بيتحمل هالوضع؟ قالت لي حكي كتير كبير ومعها حق فيه. طيب انت فهمتي اصل الحكاية شي؟ لا. ماشي. انت بتعرف شو حكاية أبوه لفرهاد وأمه؟ مو كتير. ليش انت كيف سمعتي فيها؟ طارق حكالي. إذا هو حكاها معناها ناقصة. لا، مزبوطة، أنا متأكدة. طيب كيف تأكدتي إنها هيك؟ حكاها قدام فرهاد وكأنه كان عم بيحط ملح على جرحه. يعني هو وعم يحكي طلعت بوجه فرهاد انرسمت على وشه ملامح، كأنه عم بيأكد على كل كلمة كان عم بيقولها طارق. ليكي أنا قلت لك من قبل إنه هو شخص مجروح، بتمنى تساعديه. كيف بدي ساعده؟ حتى إذا بدي ساعده ولا ما بدي ساعده مالي قادرة أحدد. ليش بقى؟ ملك، لأنه من كم يوم أنا ساعدت طالبة عندي بالمدرسة وحكيت لها القصة، قالت لي ليكي أنا شلون وضعي وإنتي شو عم بتساوي لغيري، ومعها حق. يعني عم تقولي إنه بوجودها لملك ما فيك تهتمي بفرهاد، هيك قصدك؟ لا، مو هيك قصدي، بس مو هيك. معناها برجع بسألك مرة تانية، ليش اجيتي لهون؟ يا أخي القصة ما كان بدها كل هالتوتر هاد، يعني حليتها هيك؟ لك طاهر شو بيعرفني؟ طلعت من تمي بلحظة عصبية. يا ابني، الحب ما بيستمر بهالطريقة. لازم تدير بالك على الحكي اللي بدك تقوله، ما لازم تقول شي قبل ما تفكر فيه، بعدين لساتكم بأول الطريق. يعني يا شيخ عثمان، أنا قلت لحالي لازم انهي هالموضوع على اليوم وبكرة، اليوم وبكرة والعمر عم يركض. أنا بس هيك حسبتها يعني. حكيك مزبوط وعلى العين والراس وما عليه غبار، بس قلي يا ترى انت هيك قلته ولا لتكون يعني انت؟ والله هيك قلته أنا، يعني ما كان قصدي إنه ايه ما حكيته عن قصد، بس انت من ورا هالحكي قلبت الدنيا واتهمتها بالتأخير كله وزعلتها منك. بس بدي اقول لك شغلة يا أخي، اللي بيحب ما بيضل زعلان. هي بتحبني مو؟ ما تتمايع. طيب مو مشكلة، تمام أخي. يعني هدول مو قصص ما إلن حل؟ لا ومو مستاهلين بنوب كمان. كلنا منعرف إنه علي بيحبك وبيعشقك وما في يعيش بدونك، وإنتي بتعرفي هالشي. بعدين هالأمور بتصير بين الأزواج. صارت معكن مشاكل من قبل، بس هي صغيرة وإنتو بإيدكن كبرتوها ونسيتوا قلوبكن. قلنا لحالنا بكرة بتتصالحوا، بس ما مشي الحال. الخلافات بتصير بين أي اتنين. الدنيا فانية أسماء، مو مستاهلة تزعلي ولا تزعلي حدا. افرحي وما تفكري بشي.
الرجال كلهم بشكل عام مستحيل يتغيروا، هيك طباعهم. يعني المرأة بتقول له هذا تور ما بينحلب، بيقول لها احلبيه ما دخلني أنا. حطي ببالك هالشي مشان ما تنصدمي، يعني ما في خواص، عنيدين كتير. اشربي الشاي قبل ما يبرد. شبك دق، يلا دق. نفس، تسمحوا لنا نفوت لجوا؟ تفضلوا أخي. يلا تفضلوا، فوت عمي، تفضل. يلا موفق أخي. يلا شوف، سمي بالله. شو؟ قدرتوا تقنعوها شي؟ يعني ما كتير، هلأ كل شي واقف على علي. طاهر مشاكلهم بتأجيل العرس، لهيك نحن لازم نتدخل فوراً لأنه هالقصة طولت. علي ندمان كتير. الندم ما بيحل الموضوع. يلا بسم الله. هوليا وين ملك لهلا؟ بأوضتها، قالت إنها شبعانة يا بيك. ايه طارق، هات خبرني شو عملت اليوم انت ومرجاني؟ عملنا درس رماية. درس رماية قال. بلا ما نطول بهي القصة، رح يكون في كتب كتاب على الضيق. بتتذكر أنا أعطيتك هويتها لمرجاني. بلشت بإجراءات الزواج شي؟ لا، لسه ما بلشت بشي. ليش بقى؟ ما صار لي فرصة. بظن ما صارت لك فرصة تبلش وتبدأ لأنك عم تضل برات البيت لنص الليل. ايه صح بابا. انت عم تقول بوشي صح بابا وكأنك عامل شغلة منيحة كتير، ما هيك؟ لك انت ايمت بدك تشتغل شغلة كلفتك فيها بشكل صحيح وكامل من دون ما تعذبني؟ لك ايمتى؟ نيلوفر خانم، ممكن تعطيني الملح؟ نيلوفر خانم، ممكن تعطيني الملح من جنبك؟ شو معناته هالتصرفات؟ يعني انت عم تقلي اني مهما عصبت وعيطت عليك رح تساوي اللي بدك اياه واللي انت حابه، مو هيك؟ فهمني، انت عامل فيها زلمة علي، معقول ولك؟ بهالكم شعر اللي حاططهم تحت مناخيرك هدول ما فيك تتصرف بهي الطريقة وتقول عن حالك زلمة. أنا بحياتي ما طولت دقني وتحاليت فيها ولا تركت شواربي لأنه ما شفت هي الطريقة المناسبة أثبت للناس إني بكون زلمة. بس أنت نيلوفر خانم، ممكن تعطيني الملح من جنبك؟ قليلي ملك، ليش ما نزلت على الصفرة يا نيلوفر؟ مو قالت شبعانة جنجو؟ أنا مو قلت إنه الكل بينزل وبيقعد على الصفرة لما بكون أنا قاعد عليها؟ فهموني ليش ما قدرانين تستوعبوا هالشي؟ نيلوفر خانم، ممكن تعطيني الملح؟ نيلوفر خانم، ممكن تعطيني الملح؟
ها إيه هيك ها. ايه لك هالدنيا فانية فانية، ما بتستاهل كسر الخواطر، لا بتستاهل نزعل ولا نزعل حدا. الله ما بيبعت مشكلة وما إلها حل، كل شيء له حل، كل شيء. صح عمي صح، مزبوط حكيك، كل شيء وله حل. ايه شو الخطة هلا؟ حنة كلنا بنتحنى. كلنا. انتم مو مصدقين تحنوا ايديكم. ايه بتلبق لنا الحنة، ليش ما نتحنى؟ طاهر أنا برأيي تحكي بكرة مع رفيقك بلوكال، بنعمل الحنة عنده والمسويات بنعمل العرس، شو رأيك؟ المسويات؟ ايه شو صار لك؟ بكرة؟ يا ربي عندك شغل أهم من عرسك يعني؟ لك لا شغل شو هاد؟ بس ما منلحق. ليش حتى ما نلحق؟ يعني نحن كتار، إذا كل واحد عمل شغلة بس منلحق على الأغلب. ايه مزبوط، وبنعملهم من أحسن ما يكون. طيب وكتب الكتاب؟ لك علي أنت عم تصعبها علينا يعني؟ لا أخي شو هالحكي هاد؟ أنا متمني اليوم قبل بكرة. عمهلك ولعت الفحمات، ولعت ولهلبت. لا أنا عادي ما اشتغل شي. مصطفى مريني، ما رح تنظموا مسابقة هورون هالمرة كمان؟ لا دخيلك توبة. شو؟ هورون شو هي المسابقة؟ قصة طويلة كتير طويلة، بعدين بحكي لك عنها. كتب الكتاب فوري، ما هيك انتو بتحلوا هاي الشغلة. شيخ عثمان ما تشيل هم شي، هالقصة عنا. إلي الفخر إني دخل علي على هالقفص. شكرا أخي شكرا. هلا في عندكم الحنة والفستان والحلو والجاتو، والله عندكم شغل كتير، يا ترى بتلحقوا؟ أمي أنت بدك تساعدينا بهذا الشغل. ابني أنا بعد هالكبرة ما بروح مخدم لحدا، أساساً بدي مين يخدمني. إيه بس إذا حدا بعت وراي بروح، ليش ما روح؟ يعني إذا أسماء بدي أعمل لها الحنة بعمل لها إياها، ولما أخلص بسحب حالي وبقعد. فاتح السلام عليكم جميعا. وعليكم السلام ورحمة الله. وأخيرا شرف أبضاي البيت تبعنا، شوفير الحفلات والأزمات، السيد المحترم الغني عن التعريف فاتح كاليلي. تفضل شرف عود. صحيح كان في واحد أطول من هاد، وينه هلا؟ لا بتتصلوا فيه ولا بتسألوا عنه. رح يجي أمي رح يجي إن شاء الله، رح يخلص شغله على الآخر وبيرجع. أخي أنا ما فهمت شي عليكم. تعا أنا رح أحكي لك كل شي، يلا عود مشان بلش. تعا فاتح تعا، استلمنا مهمة كبيرة، تعال حتى نحكي لك. ما شاء الله. شو هالشعرات الحلوين، كأنك حالقن مو هيك؟ ايه والله اليوم حالي. في لاعب كرة قدم ألماني شو كان اسمه؟ هاينز ماينز أو هيك، طالع بيشبهه كتير. نحن ما عنا صلعان بالعيلة، لمين طالع هذا بقى؟ شو هالحكي، الشاب ما أصلع ولا شي. مو بس أبضاي وأصلع. تاكلي؟ صحتين وهنا تيتا. انت وضعك مو عاجبني ابدا. ناقرنا شوي انا وملك. ليش؟ بصراحة مزبوط كلامها، قالت لي انه انا ما قدرت احمي حالي وطالب بحقي، فشلون رح اقدر احميها؟ ومعها حق، ما بقدر كذب وقول لها لا. اسمعي روحي، امك نيلوفر غلطت غلطة وحدة بكل حياتها وعمرها، ولحد هلأ عايشة نتائجها. طيب تيتا انتي قولي لي شو ساوي؟ لو قلعتك ولو سبتك خليكي واقفة مع أختك. إذا ما قدرتي تكوني جنبها حاولي تحسسيها إنك جنبها. ادعمها من بعيد ولو ما بدها يعني؟ في شخص اسمه فكرت، وهو قال لي نفس الحكي بس مشان حدا تاني، نفس كلامك انتي. قليلي بنتي، الشاب يلي كان مع طاهر هذا اللي بيشبه الفاصولية مين بيكون؟ فرهاد ما؟ هذا رفيقه لطاهر، وكمان يلي رباه جينجو.
وبعدين يا الله؟ يعني هيك شي. القصة مخربطة شوي. ايه بس باينته شب شهم. يلا كلهي، يلا كلهي. عمي. أهلا وسهلا. أهلين فيك عمي. ايه، بما انك جاي لهون كامل مكمل وما فيك خدش، معناها نديم الأصفر ما لقطك، ما هيك؟ بلا لقطني. ايه، صار شي كتير غريب يا عمي. شو صار؟ رحت على البيت، كنت عم ضب أغراضي لحتى وزعهم مثل ما اتفقنا. اندق الباب، ولما فتحت لقيت 5 رجال مسلحين. شو هالحكي؟ ايه، أخدوني دغري حطوني بقلب السيارة. ايوه ايه. وتعرفنا أنا ونديم الأصفر. سألني ليش كسرت راسه لابن أختي، فأنا حكيت له، قلت له هيك صار معي. ابن أختك كان رح ينضحك عليه من بنت. ايه، وأنا حذرته منها بس ما رد علي، وفوق منها عمل مشكلة وتهجم علي كمان، ولهيك أنا ضربته وكسرت له راسه. هيك قلت لنديم الأصفر؟ ايه، شو كان لازم أقول؟ ايه. وبعدين بعت ورا ابن أخته، سأله مزبوط وهو ما قدر ينكر، فضربه كفين على وشه. بعدين قال لي يلا ابني روح بحال سبيلك. مني مو هيك؟ منك ما مو هيك؟ طيب وشو بدك تعمل هلأ؟ ما بعرف، إلا ما لاقي شغلة. صحيح بغيابك اجت هازان لهون، قعدنا وحكينا بكم موضوع، وكمان حكينا عنك شوي. شو حكيتوا عني يا ترى؟ حابب كتير أعرف. اوعى يا ابني، يا ريت تكون شوي صريح مع حالك مثل ما كنت صريح مع نديم الأصفر. يعني وقتها يمكن الحياة تقلك مثل ما قلك نديم بالضبط، فيك تروح بحال سبيلك. خير، شو بدك أمي؟ ملاكي، ممكن تفتحي لي الباب؟ قلي شو بدك؟ افتحي الباب لو سمحتي. ملاكي، يلا خلصيني، افتحي الباب. شو بدك؟ شوية أكابرية، شوية احترام، شوية حب مو أكتر، وشوية حنية منك. اتركني بحالي بقى. لا وقفي، فهمتيني غلط. كرمال أمك أنت بتعرفي وضعها، يعني لازم تهتمي فيها أكتر من هيك. ملك، وقت العشاء حتى لو كنت مو جوعانة المفروض تنزلي وتقعدي معها. فهمتي علي ما؟ لا تزعليني منك، لما تزعليني منك رح يصير شي ما بتحبيه أبدا. فهمتي علي ما هيك؟ وملك انت أكيد بتتذكري شو صار من قبل ما؟ يلا تصبحي على خير.
ما بعرف قديش لسه فيني اتحمل. حاسة حالي وحيدة كتير. انت هون؟ ايه، ودائما هون. خفت ما لاقيك. لا تخافي، افتحي كاميرا. بسم الله. يلا ابني، تصبح على خير. يلا تلاقي الخير شيخ عثمان. سلام. علي، بدي أقول إنه أنا آسف. أسماء، بعتذر منك على الشيء اللي عملته. وأنا كمان. يعني بالأساس هو ما كان في خلاف كبير، بس نحن كبرناها. إيه، نحن كبرنا الأمور. إيه، يعني عن جد بكرة أنا وياك رح نتزوج؟ إيه، رح نتزوج. كنت ضل أقول إمتى رح يجي هاليوم، ولما صار وقته تلبكت وخفت كتير. إيه، بس حسب الكلام يلي قالوه هلأ كل شي تمام. يعني إيه تمام، بس ما بتعرفي شو بيصير. هنن قالوا منلحق كل تحضيرات العرس. إيه، منلحق، أنا واثق فيهم. وأنا واثقة فيهم كمان. معناتها شو منقول؟ الله يتمم على خير. آمين يا روحي. أسماء. نعم علي. أنا بحبك يا روحي. بعرف. إيه. بنتي يلا فوتي لجوا، هلا بتبردي. يلا عمي جاية. وأنا كمان. وأنت شو؟ أنت كمان بتحبي حالك؟ أنا كمان بحبك يا روحي. والله لعيشك أميرة. إيه إن شاء الله. إن شاء الله. تصبح على خير. تلاقي الخير. شو هدول؟ هدول لهزان، جبت لها فيتامينات. لما رحت على اسطنبول مشان انهي شغلي هنيك خطرت ببالي، فقلت بجيب لها هدول بيفيدوها. خلطيهم مع العلف وطعمية، مكتوب على العلبة شلون وقديش لازم تعطيها. يسلموا. ليه جبتن إلك وما أخذتن للعم داوود برأيك؟ ليش بقى؟
كرمال تخلطيهم والطعمية بإيديكي انتي، مشان الفرس تعرف إنه الشفا إجا من إيديكي التنتين. بهي الحالة الوحيدة بس بتقدري تبني رابط وعلاقة متينة بينك وبين فرسك. وإلا مثل ما قلتلك إنك تروحي مرة كل فترة ما بتبني شي أبداً. كرمال المحبة نسي هالشي، ويا ريت ما تأخذيني لأنه أخذت لك هزان. يلا تصبحي على خير. بالوقت اللي أختي ما لها ثقة فيني، شلون بدي أكسب ثقة فرسي؟ بعدين مثل ما قلتلي أنا كل فترة لحتى أشوفها، بس يعني بعرف إنه عندي فرس بتحبني وبتعرف إني صاحبتها، ويمكن لو فيها تحكي بتقول ليش ما عم تجي لعندي. هالبنت مجنونة ولا عاملة فيها مجنونة ما بعرف، بس كتير عجبتني هالمرجانة. موضوع لوكال تمام؟ ايه اختي، وحكيت مدير الصالة واتفقنا من الساعة 5 ل 12 بالليل. طيب والإقامة والتقرير الطبي؟ جاهزين من قبل أصلا، يعني ضل التقديم وبس. إذا رح يكتبوا كتاب فوري بده يوم كامل، يعني هيك أنا بعرف. اتركيه علي اختي، عنا معارف الدنيا، يعني شو هالشغلة أنا بحلها. ايه اتركيها عليه، اتركيها، لأنه بروفيسور بهالمواضيع ما كان يشبع زواج ما شاء الله. ايه بس بالمرتين تجوزت من نفس المرة. استرجي غير، هيك بتضحك. أوكي لكن تسلم ايديكي. بتعرفي اني ما بشربه بسكر؟ كان معك حق، تخطيت حدودي. خلص انسي. لما طارق قال لي انك فينا ما نفتح موضوع طارق ابدا. عفوا، انا بعتذر منك لانه بتخطى حدودي وبعدين برجع بكرر ذات الشي. يعني شوي. عمو فكرة قال لي رح تبقى هون، مزبوط هالشي؟ ايه مزبوط هالشي. شو رح تعمل؟ يعني في عندك خطة؟ ليش امتى كان عندي؟ يعني ما في بنوب؟ يمكن افتح مركز طبابة، يا اما بفتل على كل الضيعة اللي حوالينا، بفتل عليهم ضيعة ضيعة، بساعد الناس اللي فيهم وما باخد مصاري منهم. يعني زبدة، بيض، دجاج، جبنة، عسل، شو ما كان. هيك كانوا بيعملوا زمان. طبعا انت معلمة، يعني بتعرفي على اي برنامج لازم تمشي وشو رح تقدمي بهي السنة. هذا الشهر رح درس هالموضوع والشهر اللي بعده هاد. طيبين. عملت شاي أعشاب. وأنا جبت لك جاكيت. حط لي إياه لكن. وأنا أعطيني كاسة الشاي. وهيك منكون متعادلين. أوف.
ليكي الجو بارد كتير، تعي نرجع لجوا. أنا ماني بردانة والنار شكلها حلو كتير، يلا تعال. بكرة حيكون يوم صعب. ايه صح. إن شاء الله ما تصير شي مشكلة معنا. ما رح يصير أي شي بإذن الله. طاهر أنت دقيت لفرهاد؟ لا والله ما دقيت. هلأ علي طاير عقله ونسيان الموضوع، وأنت ليه ما دقيت؟ خلص اهدي، هلا بحكي معه. يلا حاكي. نعم طاهر بيك. ألو فرهاد، نحن خسرنا لعلي. لك شو هالحكي هاد؟ والله رح يتزوج. امتى؟ بكرة. لك ليش هالقد مستعجل؟ عن جد زلمة غريب، مثل اللي اشترى كنزة ولبسها دغري، يستنى شوي. والله يا صاحبي إذا أنت كمان بتتزوج بتريحنا. ايه إذا لقيت بخبرك. ليك أخي نحن خدمنا جيش وخلصنا، وأنا قضيت خدمتي المدنية كمان، بس أنت مدنيا فار من العدالة، والله بخبر عنك. طاهر، موضوعنا السيد علي، شو رأيك نرجع لموضوعنا الأساسي؟ ايه تمام، بكرة عنا عرس، رح يكون يوم صعب ونحن بحاجة لإلك. معناته بكرة الصبح بنحكي. يلا سلام. سلم لي عليه. هازان بتسلم عليك. والله جد؟ طيب وانت كمان سلم لي عليها، ليك نفس بتسلم عليكم كتير. ايه الله يسلمها، وانت كمان سلم لنا على نفس. تصبح على خير. تعرفي متأكد انه اخي فرهاد رح يوقع عن قريب. مين بعت السلام؟ هازان اللي بعثت لنا السلام. كشفنا. طيب أنا اسمحي لي بقى. شكرا كتير على الفيتامينات. ما عملت شي. لكن أسماء أخيرا رح تتزوج؟ تعرف إنه ما قالت لي شي؟ يمكن من لبكة العرس، ما بيكون خطر ببالها. انت لا تواخذيها، بكرة بتخبرك. ايه ممكن هيك. تصبحي على خير. ايه تلاقي الخير. بشوفك بكرة. بشوفك. تيتي شو ليش ما نمتي؟ مو نعسانة، ما شاء الله. والله هالشاب ما بيفوت من الباب. هاد فرهاد ما هيك؟ مشان شو اجا؟ اجا من شان هازان تيتي. معلوم، مبينة واضحة. مشان فرسي هازان تيتي، جاب لها فيتامينات مشان تتغذى. ايه مبلا فيتامينات للفرس. هو بكل هالطول وبكل هالعرض إذا عطوه 10 دنومات بيفلحها ب10 دقايق بسهولة. إيه شو جاموس يا تيتي؟ ليك بنتي أنا عم بحكي عن قوته الكبيرة. تصبحي على خير. يا الله، جاي كرمال الفرس، جاية بفيتامين للفرس بنص الليل. سداته. نفس، في حدا عاقل بيعمل الشيء اللي عم نعمله؟ كيف؟ يعني بوجود الدفا جوا قاعدين هون بالبرد عم نشرب الشاي. حبيبي أنا ماني بردانة. ماشي بس نحن طاهر خلصنا، قلت مو بردانة. مو بردانة. متأكدة؟ متأكدة. طيب بس هازان ذكية كتير. ليش؟ يعني هي ببعتها للسلام مع فرهاد، قصدها انه تقلنا ليكو انا هلا قاعدة مع فرهاد، يعني اذا صار وسمعتوا شي فانا بكون خبرتكم. هذا اللي فهمتيه هلا؟ لك انا ماني فهمان شي من هذا الحكي. طاهر خدودي برد ودفيلي اياهم. خدودك بردوا؟ والله برد ودفيلي اياهم. طيب خليكي هيك مشان يدفوا منيح.
صباح الخير. صباح النور. صباح النور حبيبي، صباح النور. تعال هون، تعال هون لشوف. وأنا بدي بوسة. حبيبي، أنا وأبوك اليوم عنا شغل كتير. شغل شو اللي عندكم؟ عمك علي وخالتك أسماء رح يتزوجوا وبدنا نساعدهم. الله يتمم. أنا رح آكله لابني، رح آكله. وأنا رح آكله كمان. ليكي نفس، أنت عم تاكلي أول رائد فضاء بتركيا كلياتها. إيه بدي آكله وبوسه. تعال هون. دخيل قلبه.